رماني وقتلني ورماني، ونقول له صح عيدك، ما نقولوش كنا رماني يرميه ربي. وليدي حمل 9 شهور، أنا سهرت هو رقد، أنا جعت هو كلا، أنا عطشت هو شرب، هو رقد وأنا سهرت، ونهار تالي ها هو صح لي مركز عجز. على كل حال أنا الحمد لله، يندم غير هو. شوقي كما تدين تدان، يكبروا ولادك وتندم، وراني نموت يا شوقي، قد ما قعدت ما راحش نخلي، راني نموت وراك تندم. هذا محمد نبغي اكثر من نفسي. انا قلت هو يشدني، هو يعزني، هو من بعد ساكني قال لي طبقي كاع شا داروا فيا نسمح لهم، هو يعني باش تروح للجنه. ولادي كنت نديرهم في عينيهم من فوق. ربي يصبر، ربي يسامحهم.